في حاجة غلط بس مش عارف أشرحها. كل يوم برجع من الشغل بلاقي السرير متحرك شوية، مش كتير بس واضح. مرة لقيت المخدة على الأرض، مرة تانية الشباك مفتوح وأنا متأكدة إني قفلته. في صوت خربشة جاي من تحت السرير. كل الناس قالت لي أكيد إرهاق، أنت بس محتاجة نوم. بس أنا كنت حاسة بحاجة أعمق من كده، ولكن في وعي تاني معايا في الأوضة. رحت لطبيبة نفسية، دكتورة اسمها مريم. حكيت لها عن كل حاجة، عن الأصوات الغريبة وعن الأشياء اللي بتتحرك في الأوضة. قالت لي بهدوء أنت بتعاني من اضطراب إدراكي، احتمال يكون في بداية فصام خفيف. كلمتها عن الشيء اللي حاساه تحت السرير. قالت لي المخ أحيانا بيخلق كائنات عشان يبرر إحساس العزلة. عقلك بيحاول يخليك تحس إنك مش لوحدك، بس أنا كنت متأكدة إني مش لوحدي. جبت موبايل قديم وشغلته تسجيل صوتي وسبته تحت السرير وأنا نايم. لما صحيت الصبح دخلت على التسجيل، الصمت، وبعدين صوت نفس، مش نفس، صوت بيهمس. أنا هنا يا ريم، دايما كنت هنا. قفلت التسجيل ورميت الموبايل في الدرج، بس الصوت كان لسه بيرن في ودني. تاني يوم كنت واقفة قدام المراية وبمسح مكياجي، لمحت شيء غريب. عيون تحت السرير سودا بتبصلي. صرخت بس لما رجعت أبص مفيش حاجة. كلمت الدكتورة مريم، قالت لي ريم مفيش حاجة تحت السرير غير خيالك، لو عايزة أنا ممكن أجيلك البيت. الدكتورة جات قعدت معايا في الأوضة. أنا كنت قاعدة على السرير وهي على الكرسي، وقالت لي ريم لازم تواجه